السلام عليكم. نصلي على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. مرحبا بكم في قناة شيوات أم جمانة. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، معانا اليوم وصفة اليوم هي قلب اللوز، أو في بعض المناطق نقولوا الشامية، وفي الغرب عندنا نقولوا الهريسة. نتيجة مضمونة 100 مليون %، بمقادير مضبوطة وتجي معسلة ما شاء الله. هاهي هنايا كما راكم تشوفوا معانا جات ما شاء الله. زيدوا نقطعوا لكم شوية تشوفوا. اللي راها مريضه ولا توحم ولا تسمح لنا، شهيناكم في الجنة ان شاء الله. معانا هاتجي معسله، هذا احنا ما خليناهاش باتت، يعني نجي ما شاء الله تجي معسله، تجي بمقادير مضبوطة. انا هذه الصينية صغيرة، يعني انا درت عبارة للبنات الصغار باش يتعلموا. انا عبرت بالفنجال، يعني عندنا هنا 3 كيلات، 6 كيلات ماء، 6 كيلات ماء. انا عبرت هنا بالفنجال خاطش عندي هنا الصينية اللي ندير فيها الشامية صغيرة، يعني حجم صغير. هنا 6 كيسان تاع ماء، نديروا لها 3 كيلات، 3 كيلات سكر. يعني تقدي تعبري بالكيله بالفنجان كما انني نعبر بالفنجان كيله، تقدي تعبري بالغرفيه، تقدي يعني باي حاجة، زعما تكوني على حسب الصينية. هنا 3 كيلات سكر، 3 كيلات سكر. نديرو هذه الشربات نديروها 15 دقيقة، نذوبوا السكر ونخلوها على النار 15 دقيقة قد ما يغلي ويقعد 15 دقيقة. من بعد نديرو نص كيلة ماء زهر، نصف كيلة يعني نص فنجان ماء زهر. خلطوها جيدا، نديروها فوق على الفرن. هنا خليناها نديروها على النار، نخلوها 15 دقيقة قد ما يطبخ داك ويذوب السكر. 15 دقيقة نحسبوا لها ونطفوا عليها ونخلوها تبرد. نبدو بالشربات هي الاولى. الان راني هنا نعبر الصينية تاعي من 30 على 30، 30 على 30، يعني صغير الصينية هذيك صغيرة. هنا دات لي حوالي، عبرت بالميزان، حوالي رطل سميد خشين. يعني كي نعبرها بالكيله تاعي من هذا الفنجان توزن لي هنايا رطل. يعني هذا الفنجان كي نوزنه 6 كيلات، ها 6 كيلات سميد خشين، 3 هنا 4 5 5 6، هذا السادس. يعني هنا 6 كيلات هي جات رطل نيشان بالفنجان. ونزيدوها هنا نديرو 4 كيلات سكر، ولكن انايا ما نقدش للحلاوه بزاف فدرت 3 كيلات وجات ما شاء الله تجي معسله، تجي حلوة، تجي. هنا 3 كيلات، انا درت 3 كيلات، هي في الاساس تجي 4، ولكن انا نقصت هذيك الكيله تاع السكر. انا درت 3 كيلات سكر وتجي ما شاء الله تجي معسله. اللي يبغي الحلاوة بزاف يزيد هذيك الكيله الرابعة. هنا نحركوا النواشف، هنا السكر مع السميد الخشين، نحركوهم جيدا، نحركوهم. بعد نضيفوا كيله قلنا 6 كيلات سميد، 3 كيلات سكر، كيله زيت، وكيله لبن. اللي ما يبغيش يدير اللبن يديرها يعوضها بالمزهر، او يدير ماء ولا يدير الحليب. هنا نزيدو كيله لبن ونزيدو كيله مزهر، ونزيدو كيله مزهر، نزيدو هنا كيله مزهر. نخلطو كل المقادير هادو، كل شيء المكونات هادو نخلطوهم جيدا باش يتجانس كل شيء يدخل في بعضه، السكر الدقيق هكا نخلطو جيدا، يعني ما نعجنوش، نحركوها باش يدخل كل المكونات. ما رانيش نعجن، راني نحرك. هكا نخلطوا كل المكونات. هكا نخلط جيدا، هنحسو هك اللي شغل شربة المازهر، الزيت، اللبن، يعني تجي وصفة ناجحة. فكرنا نتفكروا رمضان، صاير نحنا بما أننا مقبلين على شهر رمضان، اللهم ادخله علينا إن شاء الله بالصحة يا ربي، لا فاقدين ولا مفقودين. هنا خلاص راه هنايا راه يبكبك دوك شوية ونطفو على هنا طفينا عليه ودنا له ماء الزهر وراه يبرد. هنا دروك نقسمو هنا غادي هذا درنا هنايا كوكاو رانا مشمخينه في الماء، ياك ماء ساخن، يشرب شوية داك الكوكاو باش نزوقو به، باش نديرو ديكور من الفوق وخلاص. خاطش كي ندخلوه يكون ما كناش مشمخينه في الماء يحترق. هنا قسمنا la pâte على سميت هذاك، قسمنا الشامية قسمناها على 2. غادي نديرو لها دروك noix de coco، عندنا كيله تاع noix de coco. هنا نسرحوها مليح في البلاطو، نسرحوها مليح. ها هي سويناها بالملعقه، يعني ما نضغطوش بزاف، ولكن شوية، ماشي نضغطوا نعجنوها. هنا نديرو noix de coco، هذه كيله تاع noix de coco، تجي لذيذة، تجي محشيه داخل ب noix de coco، تجي ما شاء الله. فعاود لي نديرو كوكاو ولا شوكولا ولا لوز ولا حشيناها بجوز الهند ب noix de coco. هنا وخلينا الان قلنا حشيناها ب noix de coco، من بعد نديرو ما تبقى قسمناها على زوج، ما تبقى دروك غادي نزيدوه من الفوق ثاني، نسرحوه جيدا. الكيله هذيك تتسرح جيدا، تجي ما شاء الله ب noix de coco، تجي لذيذة. شهيتكم في الجنة. سمحوا لي اخواتي اللي راهم مراد هاكا spatule نخدموها، نسرحوها هاكا دروك نقطعوها بالسكين ونرشقوا الكوكاو هاكا، نرشقوا هنا نقطعوها بالسكين، يعني ما نوصلوش حتى لتحت، غير شوية من الفوق هاكا بالسكين، ومن بعد نرشقوها بالكوكاو وندخلوها الفرن. راه سخناه مسبقا، يعني رانا قاعدين على الفرن وراه يسخن. نرشقو الكوكاو، راه الفرن راه سخون. كي بدينا باش نوجدو الشامية سخنت، شعلت على الفرن ويسخن مسبقا. دوك ندخلوها الطيب على 180 درجه، يعني وتحمر. كي نشوفوها حمارت كاع من الجوانب، يعني تولي شغل marron foncé، يعني تحمر حتى نحسوها باللي راهي محروقة، وهي تكون تما طيب جيدا باش طيب من الداخل. طيب غاية نعاودو نشعلو لها من الفوق. كي نشوفو هنا دخلناها ليناها طيب، هنا ها هي طابت خلاص، طابت، ها تحس بها راها محروقة، هنا راهي طايبه ما شاء الله. دوك نقدي لها من الفوق الطيب، الطيب تتحمر ومن بعد نسقيها. هاي الشربت هنا باردة، والشاميه خرجناها مباشرة من الفرن ورانا نسقو فيها، نسقوها ونعاودو نردوها للفرن، نعاودو نردوها الفرن خلاص طفينا عليه، ونعاودو نردوها تتشرب، نردوها باش تتشرب. ها شوفوا هنا ما شاء الله جات حمرا، جات واللي بغاها اكثر منها يزيد يحمرها. ما شاء الله باتت ليلة كاملة، يعني هنا رانا خليناها باتت الغدوه من الصباح عاد قطعناها. هاي هنا غادي نقطع باش نوريكم كي خرجت ما شاء الله، خرجت ما شاء الله. هنا خلاص بيت ليلة كان هي تقعد 24 ساعة، تقعد ما شاء الله، تخدميها كيما اليوم ولا الغدوه ان شاء الله باش تتشرب جات ما شاء الله. شهيتكم في الجنة. ما تنسوش بارطاجونا الفيديو باش يوصل وتعم الفائدة لكل الناس، يعني واخواتي وبناتي كان اللي يقولك ما نجحتناش، هذه ناجحة 100% باذن الله. جات معسله، جات ما شاء الله. خدي ما تنسوش ديروا like و share و subscribe وتفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد. مع السلامة في حفظ الله.